السلام عليكم. دابا كنا نقولوا اليوم وري squat. دابا بنات كاملين صغيورين، surtout صغيورين بغا squat باش la fesse كتكبر، ولكن خاصك تعرفي la fesse ما تكبرش من واحد squat، ياكي؟ La fesse كتجمع ماشي كتكبر، كتجمع. شكون عنده مرحي la fesse و squat كتعاون يجمع، كيطلع فوق. بقاو ديري pas pompier، OK؟ هانتي شوفي رجليك بحال هكا، حط رجليك بحال هكا، voilà، رجليك بحال هكا، كريشي دخلو. الا كريشي داخل تا كريشي كتخدم، كتدخلو داخل le ventre، OK؟ حيوريك مزيان، OK؟ Voilà، شوفي la fesse غادا ماشي لور، la fesse غادا ماشي لور. هانتي رجليك les genoux parallèles مع داك، مع رجليك ديال تحت، voilà. هانتي ها les positions، كريشه داخل، voilà، كيطلع، voilà، avec respiration. Voilà، OK. هذا le moment les squats خاصكم ديرو مثلا يلا débutants، يلا بداو، شكون نديرو 10 مرات وقفوا، عاوتاني نبدا 10 مرات وقفوا، 10 مرات arrêt، بحال هكا. ديري 30 fois، 30 fois chaque jour. Après chaque مثلا chaque jour ديما طلع فوق، مثلا ديري 30 واحد سيمانه، سيمانه 50 وطلع فوق. اللي قديتي، اللي درتي بزاف هو مزيان، OK؟ ولكن attention، شكون عنده ركاب ديما attention، شكون عنده arthrose ديما ديري بشويه، وديري اللي قلتي على les genoux، خاصكم شوفوا باش مبقاش درك، OK؟ اذا درك.